بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. انا كده جبت قطعه زبده وحطيتها في الحله ونزلت عليها كده باللحمه بتاعتي، بسيبها بقى تتشوح كده لحد ما العصاره اللي فيها دي بتنشف خالص. وبعدين هوريكي هنعمل فيها ايه حالا دلوقتي مع بعض. بص بقى كده اللحمه بتاعي كانت اتشوحت اهيت ونشفت من العصاره بتاعها. انا عملتها زي ما قلت لك بحته سمنه، ورميت عليها هنا ايه حبهان ولوري اهوت. هنزل بقى بالطماطم بتاعي بس عشان اصفيها الاول. هقشر بقى البصلايه اهيت علشان احطها برضو في اللحمه كده بالمره كده معايا، وبوضب برضو كده حاجات تانية جنبي. انا بقى النهارده ما بعملش عندي كده بقى ايه. هحط بقى القرفه، حطيت اللوري والحبهان اهوت والقرفه والبصل، هغطي عليها بقى كده لحد اما تستوي في التشويحه بتاعتها. وبغللها ميه، هنزل بالميه المغليه كده ايه على طول. هقشر بقى كده ايه القلقاسه دي برضو كده معايا قلقاسين كده حوالي كيلو ونص برضو. هقشرهم عشان هنعمله بالشوربه بقى النهارده. احنا بنحبوش نعمله بطماطم كده، بنحب نعمله بالشوربه على طول. واقعد بقى اخرط السلطه ديت ونرجع تاني مع بعض. احط بقى كده ايه صابون زبده معاهم بقى شويه زيت علشان الزبده بس ما تتحرقش مني. شويه زيت بس كده بقى، وانزل بقى بالقلقاس. اقعد بقى اشوحه كده، دي بقى تشويحه كده ايه كله في بعضه كده. هدي القلقاس بقى بتاعي تقريبا كده اهو، واسيبه بقى كده ايه شويه كده لحد ما يشرب كده من الزيت، من الزبده اللي عملتوه كده تشويحه جامده كده اكنك بتحمريه. وننزل بالشوربه بقى على طول. اللي كده اللحمه اتشوحت بقى انزل عليها بالميه المغليه على طول. بس كده بقى شايفه بدات بتغلى على طول اهي، اكنها كانت بتغلى على طول. انزل بقى على القلقاس برده كده اكمل كده ايه تقليب. شايفه انا بسيبه كده لحد ما يتشوح. بدل ما تعمليه في الزيت بقى بيبقى كده حلو قوي كده ومظبوط. هنزل بقى بالشوربه برضو على طول اهوت. ووضب له بقى الثوم والخضره وننزل بيها على طول بس ما يستوي شويه. اوضب بقى الثوم وارجع لكم تاني. انا بقى حطيت ثوم مع الخضره اهوت بقى بحته زبده كده برضو، وحمرنا بقى كده القلقاس. طب الخلقه دي مش هتجيب لك عادي، يلا يا مريم اقلبي وحطي الثوم بقى. نزلنا بقى بالثوم اهوت والخضره بتاعتنا.
يلا احلى شويه قلقاس من ايدك يا مري. كده بقى القلقاس بتاعنا خلص وطعمه جميل. جربيه بقى بالطريقه ديت هيعجبك قوي. احط بقى شويه ملح بقى الميه السلق بتاع المكرونه كده بالمره، وشويه زيت، احط حتتين زبده وشويه زيت، بينادوا عليا. كده المكرونه بقى بتاعي كده خلاص اتسلقت اهي. اشوفها كده اهي. ميرا المكرونه دي بتستوي على طول. هقلبها بقى في الصلصه وكده خلاص خلصت معايا. قلبي كويس يا مري. وكده بقى اللحمه بتاعي خلاص قربت برضو على السوا. كده اكيد انا خلصت الاكل بتاعي عشان اروح بقى. دوق يا مري. حط لها بقى شويه فلفل كده في الاخر بقى، شويه فلفل اسمر كده بيخلوا ريحتها حلوه قوي معاكي. لسه السرير بتاعتي ما اتروقتش. كده كان الشكل بقى الاكل بتاعي بعد ما خلصته السلطه والمكرونه والقلقاس واللحمه. لو وصلتوا بقى معايا لحد هنا بقى يا ريت بقى لايك وشير وسبسكرايب للقناه لو اول مره بتشوفينا. اسيب بقى اللحمه تكمل سواها. القلقاس بقى كده خلاص خلص. المكرونه بقى بتتردد. مش هغرف بقى دلوقتي علشان طبعا مش هناكل دلوقتي بقى، وساعه الاكل بقى ايه اغرف الاكل سخن. حبيت بقى اشطب المطبخ برضو كده بالمره علشان تبقى كل حاجه نضيفه معايا. يلا بقى كده خلصت بقى ده كان اخر حاجه معايا الكوبايه دهيت. هشطفها بقى واغسل الحوض بقى بتاعي ويبقى كده خلصت.